كلام كتير. هو عبد الشافي ما جاش ليه النهارده؟ عبد الشافي اختفى. هو عبد الشافي ايه قصه عبد الشافي؟ من الاخر عبد الشافي قفل تليفوناته، ما راحش ماتش المطاحن النهارده، كان بيلعبوا فريق اسمه المطاحن، كسبوا 8-0. طبعا مباراه يعني ملهاش اي قيمه. في النهايه شيكابالا جاب جونين وابراهيم صلاح جون وقطه جون ونور السيد جون ومحمود فتح الله من ضربه جزاء جون، وتم طرد محمد ابراهيم في لعبه كده خشنه، تم طرده، وفي النهايه كسبوا 8-0. محمد عبد الشافي ما كانش متواجد نهائي، قفل موبايلاته، ما اعتذرش، فالناس اتخضوا، هو عبد الشافي فين؟ حتى محمد رضا وكيل اعماله برضو كان مختفي، ومش مختفي يعني مش عبد الشافي ما بيردش على وكيل اعماله. في النهايه انا شخصيا قدرت اوصل لمحمد عبد الشافي. محمد الشافي ما عندوش مشكله عن طريق يعني الاعداد عندنا. محمد الشافي ما عندوش مشكله، محمد الشافي مش بيهرب، محمد الشافي هيكون متواجد في التمرين بكره. ولكن محمد عبد الشافي اللي ما يعرفوش محمد عبد الشافي، محمد الشافي شخصيه خجوله جدا، ولد مؤدب جدا، ما بيتكلمش في الفلوس. عارف الناس اللي هي بتتكسف، بتيجي تقول لها تاخد كام بتتكسف؟ عبد الشافي ما جم مضوا معاه في نادي الزمالك، هو عبد الشافي زملكاوي اكتر من ميدو وشيكابالا عشان تبقى انتوا عارفين يعني. بس ووالدته يعني مش والده كمان، والدته زملكاويه رهيبه. وهو عشان الناس ابتدت تربط بقى اصل الاهلي بيلعب في دماغه وبتاع، الاهلي كلم عبد الشافي اكتر من مره قبل كده، بس عبد الشافي من اللعيبه اللي ما تقدرش تلعب في مصر غير نادي الزمالك، هو دي شخصيته عشان تبقى انتوا عارفين. ولكن بسبب كسوفه وان هو محترم وان هو مؤدب، في الاخر المؤدب في الزمن اللي احنا فيه ده بيطنش، اللي بيولي يدرع النادي بياخد فلوس. عبد الشافي اكتر لعيب تقريبا هو وعبد الواحد السيد لعبوا كاساسيين في الفريق، وفتح الله على ما اعتقد قبل ما يقعد فتره كده مع كابتن حسن شحاته. ولكن عبد الشافي لاعب اساسي في فريق نادي الزمالك. عبد الشافي بياخد كام؟ قعد من الاخر كده، قعد مع احد اعضاء مجلس الاداره، وما كان جاي كان معروض ان هو يروح للاهلي والزمالك، والراجل اختار الزمالك، فقالوا له هنديك 1.5 مليون في اول سنه وامضي. مضى، جه يشوف ال1.5 مليون، لقاها بقت 800، لقاها بقت 800 ويا ريت بياخدها. في ناس بتاخد 5، وفي ناس بتاخد 6، وفي ناس بتاخد 7، وفي ناس بتاخد ب4 مليون، واللاعب الاساسي بياخد 800 ما بياخدهمش. وفي ناس اللي بياخد 6 و7 ما بيلعبوش، واللي بياخد 800 بيلعب اساسي كل الماتشات. يعني انتوا فاكرين ما عملت حديث مع ممدوح عباس بعد ما رجع، كنت كلمته في الموضوع ده، قال تمام وهيتغير له العقد بتاعه وما اعرفش ايه، ولا حد عمل اي حاجه، ولا الولد بيجي التمرين ويمشي، يجي التمرين ويمشي ويلعب وقافل بقه. طب طالما انت كده يبقى لازم يتداس عليك. لكن اللي هيلوي دراع النادي، هي دي السياسه عندنا. هل هي دي بقت سياسه؟ خلاص الوي تاخد حقك، اعمل كسر تاخد حقك، اضرب تاخد حقك. هي دي بقت سياسه؟ بصراحه محمد عبد الشافي قيمه كبيره، واللاعب بقى له 3-4 ماتشات حتى مستواه بعيد عن مستواه، بيفكر كتير، ولكن اللاعب ما امنش مستقبله لغايه دلوقتي. ومن المفترض ان لاعب في احترام عبد الشافي لنادي الزمالك، وفي احترامه في التزامه، وعمره ما شفته طلع عمل حديث ولا شتم، لعيب دولي بيلعب اساسي في ناديه، ما بياخدش انذارات، لاعب بيلعب 90 دقيقه، مؤثر مع فرقته، وبتدوسوا عليه ليه؟ بتدوسوا عليه ليه؟ ايه السياسه دي؟ دي سياسه فاشله، اداريه فاشله، دي سياسه اداره فاشله. لازم اللعيب المحترم الملتزم اللي بيلعب دولي يتحط فوق الراس، وياخد احسن من اي حد ما بيفيدش الفرقه، ما بيلعبش دولي. ايه ده؟ ايه المعايير اللي بقت متغيره عندنا في مصر؟